ناديت نادي، هذا النص غاتي. زي ناديت نادي وتسكب العبر والحزن كاسي. بارك الله بك. اتبت زينب على الكل تنادي وين البياضي، رجت بحنها والمليحي بالوادي وين البياضي، رجت بحنها والمليحي بالوادي وين دمع ساجح، وين المسيحة من خدرة الهادي وين الهواش. زينب بيت نادي وين اخوت الما يندرس ماضيها. زينب بيتنا تكتب العبرة والحزن كاسي. ما حشمت ما واحد من اخوتها، ما حشمت ما واحد من اخواتها نسري عنيفه عونتي مبيها ويرد لهفتها ويبطل بيتها. لما المعركة تعنت تهيل دمعتها ومحل النداء. زينب بيتنادي ومنين جاتنا كربلاء وعديها. زينب بيتنادي وتسكب العبرة زينب بيتنادي يا حسين دقعد لاختك وحاكي. وتجلبت ثوم الخيمة على غبرة
جي انا ديك نادي جي انا ديك نادي يا حسين دق عيد لاختك وحاكي جي انا ديك جي انا جي انا بيت نادي يا حسين ليسل جثتك موادريها جي انا بيت نادي جي انا بيت نادي تسكب العمر تسكب العمر والحزة فرحت على فرحت على جسم وقطعت البن طاحت على جسمي وتلحب باب نحوي وقطعت البن شاهدت دم طبر يكتب طبر وأيست منه ودعتك الله يا شيتي للعبر صاحت بون جي انا بيت نادي جي انا بيت نادي يا حسين عيني من البيت لعنيها جي انا جي انا بيت نادي ما تنتهي ولا عيالك تحامي جي انا بيت نادي جي انا بيت نادي تشبه العمر والهجر تحكيها بالليا لعيونها الشمس يا تنام بالليا
الغريب.